تعرف ان في خاصية في الايفون من خلالها ممكن يتم تحديد location ك بالضبط بالملي، ومو بشرط ان شخص يكون محترف او لا، شخص عادي ممكن يعرف انت وين موجود. والخاصيه هذه انت ممكن تبندها، بس يعني احس تقريبا 99% من الاشخاص اللي عندهم ايفونات مفعلين الخاصية هذه وما يعرفون شو تسوي اساسا. وتخيل انه ممكن يتم تحديد location ك من خلال صوره واحدة، يعني مثلا انت موجود في مكان ما ينفع تفصح عنه، ما ينفع تصوره، انت صورت وارسلت حق اي شخص، الشخص هذا مباشرة يقدر يعرف انت وين موجود وبالضبط، ومتى صورت الصورة، وشو نوع الجهاز اللي صورت، وكل التفاصيل. يعني شوف هاي الصورة وياي، كاتبين كل التفاصيل، شو شركة الجهاز مكتوب ابل، شو نوع الجهاز، ولو نزلنا تحت شوي بنحصل كل هاي التفاصيل، متى صورنا الصورة بالوقت والتاريخ، ولو نزلنا تحت بعد بنحصل location الصورة بالضبط. الحين اذا انت يزعجك الموضوع هذا وتبى تصور بس ما تبى ال location يتسيف الصورة، ما تبى ال data تتسيف، تاريخ وكل التفاصيل هذه، فممكن تمنع الايفون من انه يحتفظ في كل البيانات هذه. كيف؟ افتح عندك الاعدادات، بعدها الخصوصية والامن، بعدها خدمات الموقع، بعدها الكاميرا. والحين خلي السماح بالوصول الى الموقع مطلقا.